بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، وش عذروني على فترة القطعة الطويلة، ذلك خارج عن إرادتي. كنت في بريطانيا قاعد أكمل دراستي، والحمد لله اجتزت السنة الثانية، باقي السنة الثالثة وأكون كذي أنا خالص بإذن الكريم. عموما اليوم بتكلم عن الميلينج ماشين أو المخرطة. نوع الميلينج اللي هو الفرز او التفريق او شيء من ما اعرف اسم، لانه مالي بالتخصص هذا، بس بحاول اشرح لكم بشكل مبسط. وفي النوع الثاني اللي هو التيرنينج او المخرطة العادية اللي يسوونها حق الرنجات او حق الاشكال الاسطوانية. فبشرح بشكل مبسط وسريع، لان الموضوع محتاج اكثر من فيديو عشان اشرح لكم عن الميلينج ماشين، لان في وايد اجزاء وفي وايد شروحات لازم اشياء تفهمها، في اشياء لازم تسويها، في انواع من المكاين هذه، فلازم تعرف شلون تختار الماكينه اللي انت تحتاجها وشنو القوه. فبحاول اختصر بالفيديو هذا، الفيديو الثاني اشرح بشكل اكبر ان شاء الله، فخليكم معي. مثل ما هو واضح قدامكم، عندنا 3 اكسس او 3 محاور، اللي هو الاكس، محور الاكس، والمحور الواي، والمحور الزد اللي هو الارتفاع. اهم محورين احنا اللي هو الاكس والواي اللي لازم نتكلم عنهم، وكل محور فيه موتور مثل ما هو واضح قدامكم. هذا 1 2، في واحد ثالث هناك ورا. طبعا اعذروني على الدثره الموجوده لان المكان للحين مو مرتب ومنظم، فعشان شي بشرح بشكل سريع، واعذروني على العفسه الموجوده. المواتر هذه الموجوده او المحركات الموجوده هي المحركات الخططيه او خطواتيه، او يسمونها ستيبر موتور، اللي يتحرك بشكل جزء بجزء، وفي منه انواع وكواليتي معين ودقه معينه على تحريكه السن الخاص بالموتور. فكل موتور يفرق عن الثاني، وكل محرك كهربائي يفرق عن الثاني وله مواصفات معينه، ويختلف عن مثل الراوتر هذا او الدريل اللي يستخدمونه، لان هذا يفتر بسرعات كبيره، هذا ما يحتاج انه يفتر بسرعات كبيره، هذا يحتاج انه يكون يمسك التورك. بعدين راح نتكلم عن الموضوع هذا اللي هو يتحمل او يمسك العزم عشان اذا بتشتغل على قطعه قويه مثل المعادن. الحين واحد من الاشياء الاساسيه اللي لازم نعرفها اللي هي الجي كود. الجي كود مثل ما واضح عندكم عباره عن رموز، اوامر نسجلها حق الكنترولر او مركز التحكم خاص بالجهاز، عشان يقول له وين يتجه بالسرعة الفلانية، بالحركة الفلانية، والمسافة الفلانية. فكل هذه الأشياء مرتبطة. هذا عن طريق برنامج أنا استخدمت فيوجن 360. طبعا في عدة برامج ثانية تستخدم أوامر ثانية، وكل جهاز أو كنترولر له جي كود خاص فيه يتحكم في برمجته وعمليته. فأول شيء لازم تسوي الديزاين 3D، بعدين تحوله إلى عملية تصنيعية اللي هو إلى جي كود. طبعا هذا ملف حيل خفيف، ما في إلا كتابة مثل ما هو واضح معاكم، والبرنامج راح يفهمه على طول، يفهم الجي كود. فهذه لغة التحاور بين الكمبيوتر أو اللابتوب والميلينج أو جهاز المخرطة اللي عندنا. فالحين نروح حق الأجزاء الثانية. حلو، الحين عندنا الكنترول بوكس. طبعا هذا حافظ بلاستيك انا مسويه لانه بشكل مؤقت، بعدين ان شاء الله بحطه في قالب حديد او صندوق حديد عشان يحفظه. عموما عندنا الكنترول بوكس مثله الحين طالع عندكم بالشاشه. عندكم الكنترول بوكس هذا، وعندكم 3 بوكسات هذيله كنترولر حق المواتر 3 اللي تكلمنا عنهم، اللي خاصين بالحركه. في انواع صينيه، هو طبعا كله صيني، اقصد انه في نوع اللي يكون 3 في قطعه واحده، هذا يكون سيء، راح يصير عندك تداخل بالموجات، وهالتداخل يعطيك فولت شوي اعلى فولت شوي اقل، يغير لك من حركه المواتر ال3 الموجوده. طبعا ما راح يغير لك بشكل كبير، بس راح يغير لك بنص ملي او اقل. طبعا انت تحتاج الدقه في المكاين هذه، فكل ما كان معزول بشكل افضل كل ما كان دقه العمل اكبر. وعندك هني على الجنب طبعا حاط له مروحه انا بشكل مؤقت عشان لا ترتفع الحراره، لان الكنترولات هذه او المتحكمات هذيلا ترتفع حرارتهم بشكل سريع. الكنترولر مالي او المتحكم المركزي، هذا المركزي هذا يوصل على هذيل ال3، وهذيل ال3 يوصلون على الباور سبلاي محول الكهرباء،
وبعدين يوصلون على المواتر او المحركات اللي انا عندي اياهم. حلو. وعندي صوب هذا عندي الباور سبلاي. هذا باور سبلاي يشغل من 110 ل 220، والماكسيمم اوتبوت اللي هو اعلى اخراج حق الطاقه اللي هو 24 فولت و25 امبير. طبعا يشتغل الجهاز من 12 امبير ل 24 اسف، يشتغل الجهاز من 24 من 12 فولت ل 24 فولت، وممكن في بعض الاجهزه او الكنترولات المركزيه تشتغل ل 30 او 32 فولت. اقرا قبل لا توصل عشان لا تحرقه، وحط الباور سبلاي على حسب الحجم اللي انت محتاجه عشان لا يصير عندك، يعني تحط زياده ما في مشكله بس لا يكون اقل عشان لا يصير عندك مشكله في الاجهزه. واحد من المواتر هذا مال واي اكسس اللي هو محور الواي. وعندنا الستوب سويتش، هذا لما يوصل المرحله او يخبط عند النقطه هذه يعطي امر حق الكنترول انه وقف، انت وصلت عند اقصى نقطه ممكن يوصلها الجهاز. عندنا الاكس اكسس اللي هو القطعه هذه او الموتور هذه. حلو. وهذا مال الزد اكسس واللي يتحكم بارتفاع الموتور الاساسي. وهذا الراوتر او الدريل، شايف هني ريشه الدريل، هني ريشته، وهذا مكان العمل او مساحه القطعه. طبعا انا حاط خشبه ومثبتها بكلمس ومثبتها بكليبس عشان الريشه لا تضرب عندنا ارضيه العمل او ارضيه الجهاز، فنحط الخشب، اذا تلف الخشب نستبدله بخشب جديد وامور طيبه، ولا يخترب عندنا ارضيه العمل لانه صعب استبدالها. فهذه تقريبا الحين الاجزاء الاساسيه. الحين راح اشغل الجهاز وراح اتكلم عنه بشكل الحين شغلنا الجهاز، شغلنا البرنامج. هني يعطيك، طبعا راح اشرح البرنامج اكثر لان البرنامج هذا يبي له شرح طويل وعميق، فان شاء الله اشرحه بعدين. هني يعطيك قاعد يتحرك، يعطيك انه ايش كثر قاعد يبعد مثل ما هو واضح. فكذي عندنا قاعد يتحرك وقاعد نشوفه، نوديه حق مكان القطعة ونضبط المنطقة الصفرية عشان نقدر نبدي الشغل. طبعا انا هني موصل الروتر او الدريل بالباور سبلاي الثاني، لان انا ما عندي باور سبلاي عشان اشغل الراوتر. الراوتر هذا او الدريل هذا 200 واط، فاقصى خرج حقه 200 واط. ينفع حق البلاستيك، الخشب، اشياء الخفيفه في اللين. طبعا هذا حق النحت والقص، يعني تقدر تنحت تكتب اسمك، تسوي شعار على الخشب مثلا، وتقدر تقص فيه القطع هذه ما عندك مشكله. خلينا نشغل باور سبلاي. الحين صفرنا الكمبيوتر او صفرنا الكنترول مال القطعه، فصار عندنا النقطه هذه درى ان هني بدايه العمل. هذا راح اشرح لكم اياه بعدين لان هذا محتاج شرح طويل مفصل. فاحنا قلنا حق الكمبيوتر ان هني نقطه الصفر عشان يبلش يشتغل عليها، فالحين راح اشغلكم اياها ويبلش الشغل وان شاء الله يتضح وياكم. فالحين راح يبلش الشغل وتشوفون. التحكم كله عن طريق اللابتوب. يقول له روح بالاكس اكسس او بالمحور الاكس المسافة الفلانية، المحور الواي المسافة الفلانية، المحور
الفلاني، المسافة الفلانية. فالحين خلص عندنا الكود. طبعا البرنامج هذا لأنه الحين تجريبي، فما أقدر أتحرك أكثر من 500 كود أو 500 أمر، فالحين وقف عندي. فهذا بشكل عام الحين اللي صار معي. اشتغلنا على الكود هذا، قال لك الحين وين تحرك، وقال لك وين الجهاز. خلص العملية. طبعا لما يخلص تقدر تقول له يروح الهوم أو نقطة الصفرية الأصلية، مو نقطة العمل. فهذه الشغلات البسيطة محتاجة شوية شغل وتفكير عشان تقدر تتعامل معاها. طبعا نحتاج تحط لك الزر هذا اللي هو emergency stop أو اي ستوب، اللي هو زر الطوارئ، يفصل البرنامج. الحين وقف البرنامج عن العمل، تقدر تطفيه. ويكون موضوعك كذي خاص. الجهاز الكمبيوتر يعطي اوامر عن طريق البرنامج الماك 3. الماك 3 هذا المتطابق مع البورد اللي عندي او الكنترولر المتحكم المركزي اللي عندي. فلازم استخدم هذا البرنامج. قيمة البرنامج $170 تقريبا، تشتري لمرة واحدة. لازم تشتري البرنامج كامل عشان تقدر تستخدمه بشكل كامل. عن طريق الكابل الايثرنت، الكابل الانترنت العادي، تستخدم تشغل الجهاز هذاك. طبعا في عن طريق اليو اس بي، وفي عن طريق البورت الكبير، والله ما ادري شنو اسمه، مالي بالموضوع هذا بشكل كبير. مشكلة اليو اس بي عند بعض الأجهزة تسبب تداخلات مثل ما تكلمنا توه، فيعطيك نتيجة غير مرضية. فالإيثرنت هذا تقنيته وايد ممتازة. وواير الإيثرنت أنا مستخدمه حق التمديدات الكهربائية والسويتشات، لأن من داخل صار مثل ملولبينه أو لولبي مثل الشكل هذا، وهذا يمنع الموجات الكهرومغناطيسية تتأثر بشكل كبير. فباختصار أنت محتاج الجهاز، 3 مواتر، عندك الروتر الأصلي أو الدريل، وعندك البوكس اللي هناك اللي فيه وحدات التحكم كلها. إذا عندك كل هالأشياء راح تقدر تسوي هالماكينة وتشتغل عليها بشكل طبيعي. بالمستقبل راح أقدر أبدل الراوتر هذا أو الدريل، إذا راح أقدر أبدله أحط لي شيء أقوى منه. مثلا عندك 1000 واط أو 1200 في 1500، طبعا على حسب حجمه إذا كان يركب هني ولا لا. وأقدر أبدل القطعة هذه أحطها أكبر عشان أقدر أركب راوتر أكبر. فالموضوع ببساطة الدي اي واي أو المخرطة اللي أنت تفصلها تقدر تعدلها على كيفك، تحط المواصفات اللي أنت تبيها وتقدر تضيف عليها. أنا ضفت عليها السويتشات هذيله، الكنترولر أو المتحكم المركزي أنا حطيته، الموتورات أنا حطيتهم. طبعا في أقوى منهم، هذيله مو وايد أقوياء، في أقوى منهم. الفرق بينهم يمسك التورك أكبر أو يمسك العزم أكبر، خاصة لما القطعة مثلا الحين القطعة هذه قاعد تقاوم القص، فالموتور الأساسي ما راح يتحمل المقاومة هذه. هذا إن شاء الله راح نتكلم عنه بعدين بالتفصيل. هذا بشكل بسيط. عندكم أي استفسارات بسيطة عنه قبل لا ندش بالعميق إن شاء الله؟ بعدين أشوف إن شاء الله وقت أكون فيه فاضي راح أشرح فيها بالتفاصيل بإذن الكريم خطوة خطوة، وإن شاء الله يكون شرح وافي وواضح ويحوز على رضاكم. ويعطيكم العافية والسلام عليكم.